بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم خوتي، حبيت ندير هذا الفيديو يعني spécialement المسابقة الوطنية اللي راح يعني تتقام يوم 5 و6 ديسمبر 2025. هاد المسابقة خوتي spécial ال meilleur parfum. يعني بكل صراحة يعني هاد المسابقة راح تعنينا بالبزاف، surtout حنايا أصحاب ال champ اللي كما يقولوا يحبوا ال champ، خاصة كما يقولوا السلالة تاع المقنين، سوا ال parva سوا شيء آخر. alors كما يقولوا من هذا المنبر ندعوكم كما يقولوا يعني تشاركوا في هذه المسابقة تحت إشراف خونا رابح خلف الله. يعني حتكون مسابقة الأولى من نوعها، وبكل صراحة يعني المستنى كما يقولوا في هذه المسابقة الاحترافية، وكما يقولوا المبادرة كما يقولوا والتشجيع لما هو أفضل، كما يقولوا ولا نزكي عند الله أحدا. alors خوتي كما يقول نحنا ندعموا هاد المبادرة وهاد المسابقة اللي راح تكون علينا كما يقولوا بالمنفعة وطنيا خاصة، و كما يقولوا اللي يحبوا المقنين واللي يحبوا المقنين كما يقولوا عامة. ونطلبوا التوفيق إن شاء الله لجميع المشاركين، حتى كما يقولوا اللي ما يشاركش ولا ما يقدرش يشارك يروح كما يقولوا يروح يدير دورة في هذه المسابقة ويسقسي ويستفسر، يعني يعني يلقى فيها ايجابيات بالبزاف. وهذه كما هذه يعني تزيد المعرفة نتاع المقنين لينا ان شاء الله. وحظ موفق كامل للمسابقين، وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.